حبال المدامير ولا بالقول تطفي غليله. صيده تسع في يوم ويهد ويغير، والريش فوق الريش ما طاح حيله، والريش فوق الريش ما طاح حيله. في القول كم فعله مثل سالم الزير، يوم التفت على دموع الجليله، يوم التفت على دموع الجليله. سماه ابو تركي حرب دون تبرير، واسمه وتهكنها الجبال الثقيله. شاهي